فيديو اليوم غنبداو بواحد السلام عليكم من مدينة المضيق الرينكون. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. يوم جديد مع فلوق جديد اللي غنشارك معكم فيه الجولة ديالنا في مدينة المضيق. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وما تنساونيش طبيعة الحال من واحد اللايك، وكاع الناس اللي كتشوف القناة لأول مرة تشتركوا وتفعل الجرس باش يوصلكم دائما جديد فيديوهاتي. كما كتشوفوا معايا مدينة المضيق كلها تزينات بالعالم المغربي، وخاصة مع عيد العرش المجيد. غادي نبداو الجولة ديالنا من الشارع الرئيسي لمدينة المضيق. وهنا بغيت غير نقول لكم اللي ما جاش يزور هاد المدينة وخاصة في فصل الصيف راه ما دار والو، ولكن كتكون زوينه على طول السنه. الخضوره والنقا وحتى المحلات التجاريه حالين، القهاوي وخاصه في لي ويكاند. هادشي كنهضر على طول السنه، اما في الصيف فكتكون الدنيا عامره. الكرا موجود، فين تاكلوا موجود، فين تسهروا موجود، يعني اي حاجه بغيتو غتلقاوها هنا، وحتى فين تبحروا. وفي كل ليله كتكون سهره مع مهرجان الشواطئ اللي كيجيبوا فيها بطبيعه الحال فنانه معروفين. يعني هنا الا جيتوا لمدينه المضيق ما غاديش تحسوا بالملل نهائيا. اما بالنسبه فين تبحروا فكاينه مجموعه من الشواطئ. كاين شاطئ الرينكون على طول مدينه المضيق، وكاينين كذلك شواطئ اخرين كشاطئ مارينا سمير، شاطئ كابيلا، شاطئ مارينا بويرتو، شاطئ ريفيين، كاين شاطئ ريستينغا، كاين شاطئ المينا. يعني مجموعه من الشواطئ كل نهار تقدروا تدوزوا بلاصه. وما نساو بطبيعه الحال مدينه مارتيل اللي حتى هو الشاطئ ديالها زوين بزاف، وحتى كابونيغرو. يعني هاد البلايص كاملين كتقدروا تزوروهم وانتم في مدينه المضيق. وتقدروا تمشيو حتى لمدينه طنجه، شفشاون، الحسيمه، وادلو، مجموعه من المدن اللي تقدروا تزوروها وترجعوا في نفس النهار وتكملوا نهاركم وسهرتكم في مدينه المضيق. هادشي علاش كنقول لكم لا ما جيتوش لمدينه المضيق فتره الصيف راه ما درتوا والو، وخاصه يعني في منتصف شهر 7 ومنتصف شهر 8 اللي كتكون عامره بزاف. اما بالنسبه للناس اللي كتقلب على الكرا فخاصها تجي في الوقيته اللي كيكون الكرا شويه ناقص، لان هذا التوقيت اللي عطيتكم كيكون الكرا شويه طالع. اما بالنسبه لو بغيتي تلقى الكرا باثمنه منخفضه خاصك تجي في الاول 7 اولا في الاخر 8. هاد المعلومات كتخص الناس اللي باغيين يكريو بثمن مناسب. اما بالنسبه للناس اللي كتقلب على فين تاكل فكاين مجموعه ديال السناكات خاصه وسط المدينه اللي كدير ساندويشات، تدير لي تاكوس، تدير الشاورما، وكاين حتى الناس اللي كدير شوا وكدير الحوت. اما لا بغيتي تاكلي شي حاجه فري فغادي نتوجهوا كاملين للميناء ديال مدينه المضيق، وغادي نوريكم فين تقدروا تاكلوا باثمنه جد مناسبه وتلقاو هذاك الشيء اللي بغيتو. اذا فيلا معايا نكملوا هذه الجوله، ودائما غادي نقول لكم ما تنساونيش من واحد اللايك. بغيتكم كاملين تبقاو معنا في هذه الجوله باش نستمتعوا جميع بجماليه هذه المدينه اللي كيطغى عليها الطابع الابيض والازرق، كيعطيها واحد الرونق خاص. غنكملوا الجوله ديالنا البوغ ديال مدينه المضيق، اذا فبقاو معنا. وبالنسبه للناس اللي باغا تجي لمدينه المضيق كاينه الطريق الوطنيه اللي كتربط ما بين مدينه تطوان حتى لمدينه المضيق، وكاينه كذلك طريق السيار. اما بالنسبه للناس اللي كتجي في الطاكسيات فالطاكسيات موجودين اما من مدينه طنجه او من مدينه تطوان ولا اي بلاصه بغيتو تمشيو ليها فالطاكسيات كاينين. لو بغيتو تمشيو لمدينه مارتيل، الفنيدق، تمشيو لطنجه، شفشاون، يعني اي بلاصه بغيتو تمشيو لها غتلقاو الطاكسيات في مدينه المضيق واثمنه جد مناسبه. هنا كما كتشوفوا معايا غادي ندوروا على هذا الرون بوين باش نتوجهوا للبوغ ديال مدينه المضيق. وان شاء الله كنتمنى ان هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتكملوه معايا حتى الاخير. واهم حاجه غتعجبك في هذه المدينه هي نقاو النظافه على طول السنه. في اي وقت جيتي لها غتلقايها بنفس الشكل، والخضوره كذلك كتطغى على المدن الشماليه كاملين. يعني الا جيتي في شهر 3 4 فغادي تتمتعي بواحد الجماليه الطبيعه ما كايناش. جيتي في الصيف طبيعه الحال غتمتعي كذلك بواحد جماليه الطبيعه مع جماليه البحر. والبحر ما نعاودش لكم عليه، النقاء والصفا وحتى اللون ديالو ما كاينش بحالو في اي بلاصه. يعني ضروري الا شفتوا هاد لا فيديو ما تجيو تزوروا هاد المدينه وتتبعوا جميع النصائح بالنسبه للكرا وبالنسبه للاكل. كل واحد كيتمشى على قد جيبو وعلى قد الجهد.
باليه الا بقيت اليوم غنشكر في هذه المدينه راه ما غاداش نسالي، لان هادشي اللي كنقول هو اللي غتجيو وتلقاو. اذا فكملوا معايا الطريق حتى البور ديال مدينه المضيق باش تشوفوا كاع المطاعم اللي كيقدموا الاطباق البحريه، وغادي نوريكم طبيعه الحال حنا فين كلينا وحتى الاطلاله ديال هذا الريستو، وبطبيعه الحال ما غاديش نساو الثمن ديال الاطباق. فبقاو معايا حتى الاخير، وكنقول لكم دائما ما تنساونيش طبيعه الحال واحد اللايك. هنا كما كتشوفوا معايا ديتكم معايا في الطريق كامله اللي كتادي البور، بغيتكم تستمتعوا معايا بجماليه هذا المنظر وفي نفس الوقت تعرفوا على الطريق. في هذه الجوانب قبل الدخله ديال البور كاينين مجموعه ديال المطاعم اللي كل واحد بالنمره ديالو، كتلقاو الناس اللي مكلفه بهذه المطاعم يعني كتستقبل الناس اللي دايزين، كتقول لهم تفضلوا عندنا، كل واحد يعني كيعرف على المطعم ديالو. حنا غادي ندخلوا مباشره البور وغنتوجهوا لواحد الريستو اللي عنده واحد الاطلاله رائعه، كتحطوا الطوموبيل طبيعه الحال ديالكم في امان، ومن بعد كتدخلوا الريستو اللي نتوما غادي تفضلوا ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا درت لكم واحد الدوره كامله على الدخله ديال البور، من بعد غنحطوا الطوموبيله ديالنا وغنتوجهوا للبلاصه اللي كنفضلوا اننا ناكلوا فيها. الريستو اللي غنتوجهوا لها اليوم عنده واحد الاطلاله خاصه على ميناء مدينه المضيق. كما كتشوفوا معايا هذه هي الاطلاله، انت كتاخذ الغدا ديالك وفي نفس الوقت راك مستمتع بجماليه هذا المنظر. وغير قولوا لي بحال هذا المنظر فين غادي تلقاو اللي غادي يفتح الشهيه ديالك وحتى النفسيه تكون مرتاحه. ولا جيتوا لمدينه المضيق والبور مدينه المضيق ولا بد ما تناولوا الاكله الشهيره اللي عندهم هنا، وهي البيصر والسردين شوايه. هادو من بين الحوايج اللي لا بد ما تناولوهم، لان عندهم واحد الطعم خاص. وهذا الشيء اللي درنا حنا اليوم، خدينا شوايه ديال السردين اللي كيكون طري والثمن ديالها جد مناسب 20 درهم، اما بالنسبه للبيصر ديالو فكيدير 10 دراهم. يعني هادو حوايج اللي ولا بد تناولوهم هنا. وبطبيعه الحال كاينه الفريتير اللي كدير 75 درهم، كاينه البايلا، كاين طويجنات، كاين اي حاجه بغيتو غادي تلقاوها في هذا المطعم. اذا فلا بد تجيو تجربوا هاد المأكولات اللي كتواجد في هذه المنطقه. وحتى لهنا بغيتكم ما تنساونيش بواحد بالصحه والراحه، والعقوبه لكم ان شاء الله باش تجيو لهنا وتزوروا مدينه المضيق وتناولوا هذه المأكولات الشهيره. غادي نكمل معكم الطريق روتور اللي من البور ديال مدينه المضيق حتى للشارع الرئيسي، وان شاء الله في الفيديوهات القادمه غادي نقدم لكم الشواطئ المعروفه في مدينه المضيق. غادي نعرفكم على كل بلاصه وفين تقدروا تبحروا وفين تقدروا تستمتعوا بالصيف ديالكم هنا. معروف شاطئ المضيق او شاطئ الرينكو اللي كيمتد على طول مدينه المضيق. هادشي كامل ان شاء الله غتشوفوا معايا في الفيديوهات الجايه. غادي نوريكم السهرات اللي كانت في مدينه المضيق، غادي نوريكم بزاف ديال الحوايج. اذا غادي نخليكم مع تتمه هذا الفيديو، وكنقول لكم دائما ما تنساونيش واحد اللايك والبارطاج، وحتى الناس اللي كتشوف القناه لاول مره تشاركوا وتفعل الجرس باش هذا الفيديو يقدر يتشاف بزاف ديال الناس، ويقدر انني نبارطاجي معكم فيديوهات اخرين. ما غاديش ننسى انني نقول لكم السلام عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله.